دونك غنشوفوا مدام كيفاش غادي نجيبوا واحد لو فيشيي، واحد الكتاب تنقلبوا عليه، وخصنا يكون فيشيي اي بوب كما تشوفي هنايا. داكوغ، خص يكون عندنا هذا لو فورما اي بوب. دونك شنو غادي نديرو؟ برومييرمون غادي نمشيو لي سيت اللي تيعطيونا ديجا هاد الكتوبه سو فورما اي بوب واجدين. الوغ مثلا البروميير سيت اللي غنشوفوه هو ebooks.gratuit.com. من بعد بركت على كاتيجوري حقاش هو فيه بزاف د الحوايج، فيه دي لوجيسيال، فيه با مال دوطخ شوز. حنا اون فا سيليكسيوني لا روبريك ديال لي زي بوك، ça veut dire الكتوبه. دونك تنجيو لهنايا لواحد لا بارتي ريزيرفي على ريشيرش. جي انترودوي لو مو سيغموند فرويد باغ اكزومبل، ودرت لا ريشيرش عطاني تو لي ليفر اللي كاينين ديال سيغموند فرويد. Alors مثلا بغينا نقراو introduction à la psychanalyse tome 1 ou introduction à la psychanalyse tome 2 اللي بغيتي تقرايهم في هذا الصيف باش توجدي راسك ان شاء الله العام الجاي الا كانت عندنا لا بسيكاناليز ولا لا بسيكوثيرابي ولا شي حاجه. دونك غادي نختار، كاين بليزيور فورما كما شفتي. الوغ انا غادي نختار لو فورما اي بوب. شنو غندير؟ غنكليكي عليه تو سامبلومون، غنتيليشارجيه كوم سا، ومن بعد جو في لي ريكوبيري و جو في لو ميتر دون ان دوسيي اللي عندي حاطو في البيرو. مثلا انا مثلا غادي نختار هنايا جو لو في دو مانيير فورتويت، tu peux le mettre n'importe où، غير تعقلي عليه. غنديرو مثلا في واحد لو دوسي انا مسميه مثلا اي بوب. هاد الدوسي هذا مسميه اي بوب اللي فيه كاع لي ليفر اللي تنتيليشارجي. غادي نديرو هنايا كوم سا طوب، ها هو نزل عندي في لو دوسي اللي بغيت. غنخليوه دونك هذا واجد اي بوب، ما بدلت عليه حتى مجهود. من بعد غنشوفو كي غنديرو نهزو نحطوه في لا طابليت وكيفاش غنقراو. الوغ دوزيام كا، لقيت كتاب تيهمني مثلا في هذا لو سيت نتاع les classiques des sciences sociales. Tu tapes Google la recherche suivante, les mots-clés, les classiques des sciences sociales. غتخرجي في هذا classique.uqac.ca. عقلي على هذا السيت راه مهم، ها هو العنوان اللي غطابي في جوجل، les classiques des sciences sociales. اي بزاف ديال الحوايج. غنجي لي كلاسيك، لي زوتور كلاسيك، غنكليكي هنايا فوالا. وغنجي مثلا بغيت ناخذ اليوم واحد الكتاب ديال ألفريد أدلر. دونك غنجي هنا غنكليكي على الاندكس، غناخذ مثلا أدلر. غنتبع هنايا أدلر، ها هو لقيتو ألفريد أدلر بسيكاناليست. الوغ بغيت نقرا لوفغ ديالو، اشنو كتبوا عليه الناس. غادي نقرا مثلا لا بسيكولوجي سوسيو بيرسونيل دالفريد أدلر، هذا كتاب. بغيت مثلا نكليكي على كونيسونس دو لوم، هذا كتاب ديالو رائع حتى هو. سي واحد لا سيونس كتسمى لا كاركتيريولوجي، يعني كنعرفوا لي تيب دو كاركتير ولا لي تيب دو بيرسوناليتي من سيغتان تري اللي هو يشرح في هذا الكتاب ديالو. سي تري انتريسون. مثلا حنا بغينا نهزو اليوم هذا الكتاب هذا اللي هو لونفون ديفيسيل. الوغ لونفون ديفيسيل ملي كندخل انا كليكيت عليها خرج ليا هذا الكتاب اللي هو سميتو لونفون ديفيسيل. il est numérisé. عندي بزاف ديال لي زوبسيون. عطاني لو فورما وورد، عطاني لو فورما بي دي اف، وعطاني لو فورما ار تي اف. هذه وكاينين الكتوبه اللي تعطيك حتى لو فورما اي بوب جاهز، لكن اليوم ما عطاناش الفورما اي بوب جاهز. شنو غنديرو حنايا؟ ما غناخذوش البي دي اف لحقاش كيعذب في لا ليزوز، كتبقى تزومي بحال شي تصويره وتيعذبك. حنا غناخذوا هذا الكتاب هذا اللي هو فورما وورد هذا، وغادي نقبطوه وغادي نحطوه، غنهزو فورما وورد، وغادي نديرو مثلا عندي في ذاك الكتاب في ذاك الدوسيي اللي سميتو اي بوب، غنحطوه هنا في الكتاب اللي سميتو اي بوب. وغندير غيدوير دابا البيرو ديالي، وغادي نمشي نحل واحد لو لوجيسيال كيتسمى كاليبر. ها هو هذا لو لوجيسيال كاليبر، انا غنكليكي عليه تشوفي تيتحل. جو في لو غيدوير، خليه بلاتي، وغنمشي غادي نقبط هذاك الدوسيي ديالي اي بوب، ونجبد داك الكتاب اللي هو وورد لونفون ديفيسيل ديال أدلر. فوالا هو تيتحل. من بعد غادي نحولو الوغ غادي نحلو باش يولي جو بو انترفينير سور لو فيشيي، يمكن ليا نزيد فيه نقص اكسيتيرا. دونك غادي نجي لهنايا الفايل، وغادي نجي سيف اس يعني انريجستري سو، وغنختار واحد لو فورما. غادي نختار واحد لو فورما، غنجي لهنا وغنختار واحد لو فورما اللي سميتو اوبن الوغ اوبن دوكيمنت. اوبن دوكيمنت شتيها ها هي اوبن دوكيمنت. غنكليكي على اوبن دوكيمنت، رديتو اوبن دوكيمنت، وغنحطو النيت تخليه في داك لو دوسيي اي بي.
نعاود نشوف واش درت العمليه مزيانه ولا. فين حطيتو توجور في ايبيب. فوالا نحطو هنايا في ايبيب. يس سون بروبليم. من بعد غادي نمشي نرجع لو دوسي ديالي كاليبر او داك اللوجيسيال ديالي اللي سميتو كاليبر. غادي نجي وغندير له اجوتي دي ليفر. ملي غناجوتي دي ليفر غادي نمشي للبيرو. وغادي نمشي لي دوسي اللي مسميهم ايبيب وغنختار لونفون ديفيسيل اللي هو مكتوب عليه اوبن دوكيمنت. ها استاذ اللي مكتوب عليه اوبن دوكيمنت هو اللي غنختار وغنحطو هنايا في اوفرير. هو تيهزو عندو ça va prendre peut-être هزو. الوغ شنو غنقول له من بعد؟ غنقول له كونفيرتير دي ليف. غادي نقول له حولوا ليا. بلاتي ما اختاريتش الكتاب. سمح لي خصني نختار الكتاب. ها هو هاد الكتاب ديال لا هو سي هو اللي بغيت نحول. كونفيرتير لا كوفرتور ديالو هي هادي. سينو يمكن لك تختاري شي كوفرتور اللي بغيتي نتيا. يمكن لك تختار لا كوفرتور اللي بغيتي وندير ها هو تيتحول. الكتاب ديالنا تيتحول. ها هو طاش زيرو. سافي دير رسالة. دونك دابا انا حولت هذا الكتاب هذا ديال ادلير. غنسد هذا الورد ما تيهمنيش. لونفون ديفيسيل راه عندي هنايا ديجا. ما عرفتش فين حطوا ليا ولكن المهم هذه العمليه باش كنحولو. فهمتيني؟ هذه العمليه باش كنحولو. نشوف فين داروا ليا فيزواليزي. هنا دي نشوف فين حطيت هذا الكتاب هذا. نقدر ندير له كوم سا. هذا ندير له اديتي كونفيرتي فيزواليزي دوسي كونتونون. ها هو حطيته في كاليبر. تيحطهم هو في الديسك دور. تمشي للدوسي فين كاين كاليبر فين كاين لوجيسيال كاليبر وتيحطهم. حنا غنهزوه دابا نديرو كوبي ونعاود نردوه لايبيب. ما عندناش مشكل. ها هو غنسدو اللوجيسيال ونحطوه دابا هنايا. لونفون ديفيسيل غنكوليوه هنايا. كولي ها هو لونفون ديفيسيل ديال عاديه. دونك دابا شفنا ثلاثه ديال الحوايج. شفنا جبنا كتاب فورما ايبيب ديجا جاهز، او شفنا كتاب هزيناه وورد من لي كلاسيك دي سيونس سوسيال وحولناه لاوبن اوفيس اوبن دوكيمنت، ومن اوبن دوكيمنت عاد حولوا لينا داك الكاليبر وجبناه وحطيناه هنايا في هذا الدوسي. ودابا كيسكو جو في برونشي لا طابليت ديالي. لا طابليت ديالي او لا ليزيوز ديالي كنسا. الوغ ملي كنديرها عندي هنايا هي تبدا تشعل شويه، كتخرج ليا واحد الميساج كتقول لي واش بغيتي تكونيكتي افيك لو بيسي. تنقول ليها وي جو فو كونيكتي افيك لو بيسي. الوغ ملي تتشعل دابا راه دخلتها بسميتو بالكابل يو اس بي كونيكتي. مجرد ما تندير لها كونيكتي كيتعامل مع البيسي بحال شي ديسك دور اكسترن ولا شي كلي يو اس بي ولا ها هو تيتعرف عليها. دابا من بعد انت انستالي دونك غادي فوالا بقيت يوتيليزي. غنمشي لورديناتور غنلقاها نازله عندي بحال شي كلي يو اس بي. هاي ديسك اموفي غنحلها شتي وغنقبض ندير لها غيدوير مثلا. ها كاينه واحد لا تكنيك تدار في البيسي استاذ ديالها بغيتي ديريها. نشوف كاينه حتى في ويندوز 7 ولا لا. وغادي نجي انا نجبد مثلا النص الاخر فين عندي هذاك الدوسي ايبيب نحلو حتى هو نريدويه كوم سا ونديه حتى للجنب وتنولي هي تنقبض الدوسي. مثلا بغيت لونفون ديفيسيل فين درناه لونفون ديفيسيل غنكليكي عليه نهزو ونلاشيه هنا عندي في لا طابليت. ها هو نزل عندي في لا طابليت صافي. من بعد غندخل غنلقاه في لا طابليت كاين عندي. نتمنى ان هاد الشروحات هذه تكون كافيه لك يا استاذه. ومن بعد الى عاود عندك شي سؤال نعاود نصاوبوا شي فيديو اخر.
الوغ لافونتاج ديال انني عندي ان فيشي اي بوب انني فاش كنكليكي في الجنب ديال لا طابليت كيدوزو لي باج، ولا انت عندك في لا طابليت ديالك يمكن لك تضرب غير واحد الضربه صغيره نقرا صغيره في الظهر ودوزي لا باج سويفونت، اولا نقرا في الجهه الاخرى ودوزي لا باج بريسيدونت. يمكن لك كذلك تبقى يبارك على واحد الكلمه باش تسورلينيها، اولا تكتبي حولها شي نوت، اولا تلقاي لا ديفينيسيون ديال الديكسيونير اكسيتيرا. دونك جاريت لونجسترمون ونشوف هذا الفيديو الراي ديالك فيه، وديك الساعه الا بغيتي شي حاجه اخرى زايده نعاودو نديروها باذن الله. والسلام عليكم.